في هذا الموضوع ينضم إلينا من لندن السيد نعمان بن عثمان رئيس مؤسسة كويليام للأبحاث. أهلا بك معنا سيد نعمان. وهل يحاول فعلا داعش نقل أمواله في أيام السيطرة الأخيرة له على الأرض؟ نتحدث عن نصف سوريا وثلث العراق. مرحبا منتهى المشاهدين الكرام. لا أعتقد في مبالغة في وصف الأغراض الرئيسية من نقل حركة أموال داعش، ممكن نقول بهذه الطريقة، لكن قضية نقل الأموال بالمعنى اللي يذكر يعني الآن أو حسب ما فهمت من التقرير، أعتقد أنه يعني ما سبيس زي ما يقول، يعني ما لهاش أي قاعدة، كلام فارغ يعني غير صحيح بالطريقه اللي بتقول ان اوروبا ما اوروبا، كلام فارغ يعني. حركه اموال داعش لو مثلا بمراقبتها استخباراتيا ان هناك جهد خاص لمكافحه داعش ماليا، يعني مش عارف لو الناس مطلعين عليها، هناك تحالف من 29 دوله في العالم اسمها مجموعه دول مكافحه داعش ماليا، اسس في 2015، يعني اول اجتماع لهم كان في روما، يعني بعد اجتمعوا في المملكة العربية السعودية في جدة، بعدها كان في اجتماع في واشنطن، مختصين في الموضوع هذا. الموضوع المالي بقول لك طيب احنا بس احنا يا استاذ نعمان سامحني، معركة احنا لما نحكي انه داعش بيحاول ينقل امواله، هذا لا يعني انه دول اوروبيه تستقبل امواله، ونحن نتحدث في هذا السياق، يعني في مساله محاربه تمويل داعش. الان هو سيطر على نفط بشكل كبير في سوريا وعلى نفط في العراق وعنده مليارات الدولارات، بيحاول انه ينقلها ويوزعها لانه في الايام الاخيره لدولته، فكيف سيتم التعامل معه دوليا؟ لا شوفي، هو في فرق بين نقل الأموال وبين المحافظة على استمرارية التنظيم من خلال تدوير الأموال. أيوة، فرق كبير بينهم أمنيا في التعامل مع القضية ذكرتها. لا الدول الأوروبية ولا الدول العربية يعني إن هي بصدد استقبال أي أموال من داعش، حتى نكون واضحين. هذه تهم بعض الدوائر مثلا في أمريكا لأغراض يعني ابتزازية سخيفة، سامعين نقول لك، تحاول أن تلصق التهمة هي مثلا بدولة عربية أو أخرى لبناء بعدين يعني كلمات معينه لتعويضات، ومعروفه القصه دي مثل ما عملوا لنا في قصه بن لادن يعني وجريمه 11 سبتمبر. اوكي، هذه مساله اخرى. لكن اللي نتكلم عليه ان حركه الاموال اللي يتعامل بها داعش هي محصوره ما بين بغداد، كردستان، تركيا، تحديدا مدينه غازي عنتاب. اذهب يسأل اي واحد يعني مهتم بالشهادة عمليا غير الجرائد وكذا، حيعطيك التفصيل هذا. حركه الاموال لم تتحرك من خلال سنتين خارج هذا الاطار عمليا. هي بغداد عن طريق محلات صرافه معينه، ثم في اقليم كردستان في مدينتين تحديدا اللي هي اربيل وزاخو في دهوك، ثم غازي عنتاب في تركيا. هذا الثلاثي الشيطاني من نقصد اللي انشاه داعش الى عند هذه اللحظه نحكي معاك نكلمك. نعطيك مثال، هذه الشبكه الثلاثيه اللي ذكرتها لك الان في معركه الموصل الحاليه، كان يدخل يوميا من حوالي 80 الى 100 الف دولار للموصل عن طريق الشبكه. هي لها عده مسارات يعني كيف تدار الاموال، تنقل احيانا من يعني تخرج من بغداد تذهب لاربيل، ثم تذهب غازي عنتاب، من غازي عنتاب ترجع لاربيل ثم الى بغداد حتى تصل في الموصل. شبكه معقده جدا، بس هي لو تلاحظي كل التقارير تاكد ان في النهايه في جهه معينه المناطق اللي ذكرتها لك هي التي هي لا علاقه بالدول العربيه ولا قصه ولا ولا كذا. هاي الجهات اللي اشرت لها والمثلث اللي اشرت له حضرتك ممكن يستوعب ارقام كبيره وخياليه، يعني بعض التقارير تتحدث عن مليارات او مئات الملايين. 2 مليار ثروه داعش تقدر ب 2 مليار. بس شوفي منتهى المثلث هذا الشيطاني اللي ذكرته لك، هذا كانت تلف فيه يوميا معاملات مالية تقدر ب3 مليون دولار يوميا. حجم التدوير هذا ينتج عنه 3 مليون. في يوم واحد في 2015 تقريبا حوالي تحرك 12 مليون دولار. طبعا استثناء يعتبر، ما هوش الافرج، عندنا الافرج اللي ذكرته لك هو يوميا في 3 مليون دولار من اموال داعش تتحرك في هذا الامر لاداره التنظيم او ما يروهم الدوله. اوكي، نقل ثم داعش فقدت جزء كبير من أموالها. مثلا عائدات النفط اللي كانت تعود على داعش بأموال طائلة جدا تقدر يوميا من 1 إلى 3 مليون دولار يوميا، نتيجة سيطرتها على جزء كبير من بعض الآبار، خاصة مثلا في محافظة نينوى وصلاح الدين في العراق، يعني كانت شبه تحت سيطرة داعش بالكامل. ثم أيضا يعني على فكرة ثلث ضرائب داعش اللي هي في حد ذاتها تقدر ب500 مليار سنويا في أقل تقدير كانت تأتي من المحاصيل الزراعية.
وسيطرتهم على صوامع الحبوب والغلال الزراعيه وكذا في العراق. 200 مليون دولار تتكلم انت، يعني هذه جزء كبير منها فقدوه الان، بس بنقول لك غير موجود حاليا. اوكي، فهو عمليه الان ما تبقى الى داعش من ملايين او مئات الملايين خلينا نقول الدولارات، هذه منتهى لازم تفهمي ان داعش غير مطالب الان، ما في نسبه بينهم، يعني نسبه تناسب طردي، يعني تزيد تنقص ليس عكسي. بمعنى التزامات داعش الماليه الان في البادجت تبعها الميزانيه قلت كثيرا، لانها لا تملك اداره الموصل او المدن كثيره اللي فقدتها في معارك العراق او في معارك سوريا ايضا، او حتى لو ادخلنا ليبيا في الموضوع، يعني مدينه سرته وغيرها او درنا ايضا. جيد، فاصبحت داعش الان البادجت بتاعها يعني صار فيها كت رهيب جدا. هذه الاموال اللي في حوزتها حاليا خاصه بشبكه الحوالات اللي ذكرتها لك وفي المثلثات، هذه ما لهاش علاقه باوروبا، كلها تدار في الاقليم هناك، منطقه الشرق الاوسط الجانب الشرقي من الوطن العربي، هذا هو مهد داعش وتحاول ان تستمر دائما هناك. الاموال اللي في حوزتها حاليا وطريقه النظام المالي اللي اخترعته هي خارج النظام المالي العالمي، داعش لا تبحث عليه اي اكسس للبنوك العالميه، وهذا كلام فارغ نتاع محللين قرويط وجو واشنطن ونيويورك وباريس، هذا كلامهم غير صحيح. انا اكد لك يعني ما فيش واحد في المخابرات مقتنع به الكلام هذا، حتى الغربيين. هي تدار للحفاظ على التنظيم. الآن داعش تنفق فقط على أعضاء التنظيم وليس الخلافة. وإذا خسر التنظيم معركته الأخيرة، لا شوفي الآن كويس فتحتي لنا جبهة أخرى. التنظيم الآن منتهى في اليمن، هل هو يتصاعد والله 20 ثانية أوكي. الآن التنظيم موجود في اليمن، خاصة في مدينة تعز بقوة، في 4 مديريات يستولى حتى على يجند في أفراد القاعدة السابقين، فهو في حالة صعود وليس هبوط في اليمن، تحديدا مقره في تعز وهناك قيادته موجودة. عندك الآن في الفلبين، في جنوب الفلبين، في جزيرة ماندناو هناك اللي هي مدخل الرئيسي لداعش على جنوب شرق آسيا. أيضا وجود داعش في منطقة أفغانستان اللي هي جنوب في شرق أفغانستان، خاصة في محيط جلال أباد. التنظيم هناك يتصاعد ولا ينقص. انتبهي النقطة هي. بالتأكيد ستكون لنا لقاءات قادمة لنتحدث عن فروعه أيضا الموجودة في بعض الدول الإفريقية. سيد نعمان بن عثمان، رئيس مؤسسة كويليام للأبحاث، شكرا جزيلا لك على المشاركة معنا.